بقى بذمتكم ينفع يبقى الجو عامل كده والواحد مش عارف يطلع؟ مش حرام؟ أنا دلوقتي في اسطنبول وفي حظر تجول النهاردة، لكن الجو رائع. الأرصاد بتقول إن الأسبوع الجاي هيبقى كله مطرة، فيا مسهل. خلنا أوريكم. كنت زارع فراولة وأخيرا طلعت في كام فراولة حمراء. على العموم ده مش موضوعنا. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. اولا السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده يكون اول فيديو اعمل له انبوكسنج، وهو ان انا اجيب منتج معين وهنتكلم عنه وهنشوفه مع بعض. انا مش هقدر اتكلم الصراحه. ليه؟ انا ما احبش اتكلم عن حد هو مش موجود. طبعا بما انكم شفتوا عنوان الفيديو فانتوا عارفين هنتكلم عن ايه النهارده. النهارده هنتكلم عن عجله، بس مش اي عجله، هي عجله كهربائيه. دي اول مره في حياتي اشوف عجله كهربائيه واول مره اجربها، ففعلا متحمس جدا. خلينا نبدا الفيديو بعد الانترو. اوه ايوه كده بقى يا باي. العجله شكلها جميل جدا يا جماعه. اوه ماي جاد، ده كتالوج، وطبعا في شويه حاطين هنا ورق فيها حاجات للسلامه، غالبا عشان الشحن، طريقه الشحن بتاع العجله وكده. هنقراهم بعدين. انت كذاب ابو صلاح. فعلا انا كداب يا استاذ ديمبي. العجله دي الموديل بتاعها RKS RS 3 برو. البطاريه بتاعتها سامسونج 36 فولت، وبتتشحن من 4 ل 6 ساعات، والمفروض بتفضل شحن على حسب ما هم قايلين انها بتاخد من 35 كيلو ل 45 كيلو متر. سرعه العجله على حسب ما هم قايلين انها بتوصل ل 25 كيلو متر في الساعه. العجله الكهرباء بدأ 250 واط، ولكن على حد علمي ان وصل 9000 واط. العجل الجديد وصل 9000 واط، معرفش اذا وصل اعلى من كده ولا لا، ولكن في الاول والاخر احنا عايزين عجله مش عايزين موتوسيكل. مثلا لو في طلع او مطلع صعب او تعبت من كتر ما انت بدلت، فمش هيخسر ان يكون في حاجه تساعدك شويه. فخلونا نكمل ونفك العجله. طبعا العجله معموله من الالومنيوم عشان يبقى ضد انها العجله تصدي، فمعمول الجنط من الالومنيوم. الجسم بتاع العجله كلها معمول من الالومنيوم، والجدون بتاع العجله برضه هو الالومنيوم، ودي حاجه كويسه جدا. ده صنع بلدنا بجنيه ونص وما بيتكسرش. العجله موجوده ب6 سرعات، وكمان زي ما انتم شايفين الكاوتشات بتاعت العجله 20 بوصه. ودلوقتي هنحاول نفتح العجله ونشوف بتتفتح ازاي. الميزه ان العجله راكبه اوريدي، ما فيهاش تركيب كتير. حابب اقول ان العجله ديت 27 كيلو. ميزتها انها بتتني، اللي هو ممكن تاخدها معاك في عربيه او حاجه، هتبقى سهل انك تاخدها معاك، او لو تركب بيها مترو وتركب بيها باص هيبقى سهل انك تركب بيها. هي تقيله شويه، فكرتها هتبقى اخف من كده. احنا كده ثبتناها من هنا بتتني، عشان لو عايز تفكها وتركبها من هنا بتفك دي كده وبترفعها. لو عايز تتنيها تقدر تتني العجله زي ما انتم شايفين، او لو حابب تركبها تيجي من هنا كده تروح قافل عليها وبس كده ركبت. دي هنا البطاريه بتاعت العجله، مكتوب عليها سامسونج 36 فولت 10.4 امبير اور و375 واط اور. وهنا تقدروا تشوفوا المفتاح اللي بنتحكم فيه اذا نشغل البطاريه او نقفلها. في نفس الوقت لو عايزين نفكها من العجله نفسها نفكها من هنا. وهنا ده الشاحن بتاع البطاريه زي ما انتم شايفين. الشاحن ده بيدخل هنا، من هنا دي بتتفتح، بيدخل هنا. وفي البوكس لقيت الاثنين دول، ودول اللي هم لسه معرفش استعملوهم بالظبط، بس غالبا دول اللي بيستعملوه عشان تخلي العجله زي فكره الموتوسيكل، انك انت بتديها فولت، بتديها قوه من هنا، بتتحكم في الموتور البطاريه من هنا. بس لسه ما ركبتهمش ومعرفش لسه اذا كانوا فعلا بيستعملوها عشان كده ولا لا. خليني اوريكم العجله من قريب.
هنا الشاشة زي ما انتم شايفين، دي الشاشة اللي هي بتاعت الكهرباء، ودي هنا بنتحكم في السرعات بتاعت العجلة. في عندنا دي العجلة من ورا هنا، ده مكان البطارية، وده هنا بتاع المقعد، ده هنا اللي بنفتحه عشان نتني العجلة وكده، احنا مثبتينها انها مفتوحة. وعندنا هنا عشان عاوزين نفك العجل بس. وعندنا هنا زي ما انتم شايفين كشاف، لسه لما نشحن العجلة ان شاء الله ونجربها بوريها لكم. النهارده طبعا مش عارف اطلع اجربها عشان الحظر، ولكن ان شاء الله وفق الحظر اطلع اجربها بره وهنعمل فيديو تاني، فاستنوا الفيديو الجاي. اتمنى يا جماعه الفيديو يكون مفيد، واتمنى يكون عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لو حبيتوا الفيديوهات الجايه، واشوفكم يا جماعه في فيديو تاني.